اسمي شيماء جي 22 ans بديت نلعب تو عندي ا ببري 5 ans مي عندي عامين بديت نخدم سور تيران اول كولابوراسيون كانت لي مع بلط سيتي بور كلي برويا الحمد لله كولابوراسيون عطات حاجه باهيه قعدنا نصور في كليب تو بور لي ماما كليب بنات لما عمل يحضر غران ماكس ديسي دو سمان نحكي فيه اكزاكتومون على بنات المعامل والعباد كريستون زران هم عباد تقول لك بون هو ديجا نحكيت فيه بليزيو مو على مسلسل نتاع سيد الريم كيفاش البنات المعامل خرجوهم معناها ان تانك بروستيتيي و تو سا دونك فوالا سينو شي ان بلان بريباراسيون بور مون بروميي البوم ألبوم يحضر إن شاء الله ديسي دو موا مش خارجة في فرنسا مش في تونس لهنا مش با بخيت بوغ كون خارجة أن ألبوم يعني يتكلف لي دون تيل سام وبعد ما الألبوم تاعي يهزو ياخذو من عندي بلايش تو دابور بعد الألبوم تاعي يتباع في غران سورفاس بوغ أن أو دو دينار دونك سا مارونج با sinon pour tout ce qui est cancer et tout عندي عامد خدمت خدمت تورني كامل مع دالا وخا لهنا في تونس سيتي فريمون لا كاتا خدمت زيدا مع تورني مع بلط الصيف اللي فات الحمد لله يا ربي معناها سيتي ان غران بليزير باش نخدم مع بلط معناها عطاتني برشا بلوس معناها حطتني في بوزيسيون اللي حاجتي بها انا لهنا في تونس جوست ان بتي ميساج بور سو كي سون كونتر معناها طفله تعمل راب je vois pas ça le problème معناها طفله تعمل تغني شرقي تغني وتر تغني علاش ما بوكو با تعمل راب معناها باش تقول لي مش نتاعنا باش تقول لي نتا جوست اولاد بركه جوست سي انترزي معناها على البنات اي تو سي با لوجيك فريمون سي با لوجيك انا اخترت نخدم في الراب سوسيال اخترت نخدم في الكونسيون j'évite le max possible pour que n'importe politique rate déjà il y en a plein de rapports qui ont à la politique et tout honnêtement social il me semble axer rate en plus le social honnêtement j'aime t'attaquer le politique t'attaquer bah je sais pas qui est donc voilà sinon elle qui fait subdit rap c'était comme par hasard j'étais fan du rap français depuis mon enfance. Smaan y a un cousin, on a smaan fait rap, on rame bien et tout. Donc allez, on a le studio, on a juste quelque chose et tu la gardes pour toi et tout. Donc c'était hacké comme là. J'étais le DJ Costa au début. Honnêtement, فرح بيا برشا شجعني برشا jusqu'à présent, on a شجع فيا برشا. Un petit remerciement pour MDMC pour Sofiane Studio Event pour mon attaché de presse Mehdi Baradia mon manager Richard Koldam le boîte qui travaille pour le moment Magra Productions